عليكم التلاميذ الاعزاء. اذا ضمن لي زابليكاسيون ديال لا ديريفابيليتي وهو كومون كالكولي واحد لا ليميت. دونك غنبقاو نعطيو دي ليميت ديفيرونت بحال هادو اللي عندنا هنا في هاد ليكزومبل. دونك ليميت الاولى الثانيه الثالثه بحال هكا هما دي ليميت اللي هما شويه كومبليكي، ولكن غادي نبقاو نحسبوهم اترافير او اليد دو نومبر ديريفي. دونك شنو عندنا في لا ديفينيسيون؟ دونك كوم رابيل دونك عندنا لا ليميت الا كانت واحد الفونكسيون بعدا ديريفابل اف ديريفابل اون ا فوقاش الا كانت لا ليميت كون اكس تنفير ا دو اف دو اكس موان اف دو ا على اكس موان ا اكزاكتومون كتساوي واحد ال، وهذاك ال هو اللي كنا كنسميو اف بريم دو ا. يعني غادي نشدو لا ليميت نحسبوها نكتبوها على هذا الشكل. يعني هاد لا ليميت هادي اللي عندنا المساله الاولى خصني نكتبها على هذا الشكل، على شكل اون فونكسيون موان اف دو ا، يعني ليماج ديال هاد البوان اللي كاين هنا على اكس موان ا موان داك البوان خصها تعطينا اكزاكتومون هو لو نومبر ديريفي اف بريم اون ا. هادي فوقاش الا كانت اف كونتينيو. دونك لاستيوس باينه جدا. لاحظوا معايا كيفاش غادي ندير الصواب الاولى مثلا. دونك هنايا كيسيون ديال كيفاش تبوزي الفونكسيون ديالك. دونك هنا سوليوشن دونك كيفاش نبوزيو لا فونكسيون ديالنا. برومييرمون دونك اون نوت ولا اون بوز اي هذيك الليميت نسميها اي، يعني هي لا ليميت كون اكس تنفير بي ديال اكس سينوس اكس ديفيزي بار اكس موان بي. دونك هنا بعدا الا مشيت عوضت نتاكدوا ان الا عوضت مباشره نعطي فورما ديتيرميني. دونك الا عوضت دونك هنا تجيك بي سينوس بي هو زيرو، دونك غتجيك الفوق زيرو، وهنا بي موان بي هي زيرو، دونك زيرو على زيرو ميمكن لك دير والو. دونك شنو خصك تكريي واحد لا فونكسيون تكتب هذا الشيء على شكل اف دو اكس. خصك تكتبها هي نكتبها الفوق كون اكس تنفير ا لا ليميت كون اكس تنفير ا دو اف دو اكس موان اف دو ا على اكس موان ا. هذه توجور ايت ايكال اف بريم دو ا. هذه بيان سور الا كانت لا فونكسيون راها ديريفابل. دونك حنا في الاول غادي نحطوا واحد لا فونكسيون اون بوز، غادي نكتبوا غير اون نوت. دونك هنايا اون بوز غادي نبوزيو لا فونكسيون اف دو اكس اكزاكتومون هي اللي كاينه في البسط كامله. دونك اف دو اكس هي اكس سينوس دو اكس. دونك الي كلير ان هاد لا فونكسيون راها ديريفابل. دونك غنكتبوا اون ا اف ديريفابل sur R. علاش ديريفابل sur R؟ لانها برودوي دو دو فونكسيون ديريفابل. يعني هاد الفونكسيون الاولى هي بولينوم والفونكسيون الثانيه هي فونكسيون بيريوديك. وشفنا لي فونكسيون بيريوديك راهم ديريفابل sur R. دونك هاد لا فونكسيون ديريفابل علاش غنديرو برودوي غير التعليل فقط، برودوي دو دو فونكسيون ديريفابل. شكون هما هاد لي دو فونكسيون ديريفابل؟ هما البولينوم مع الفونكسيون تريغونوميتريك او بيريوديك. دونك اون اف ديريفابل اي غنمشيو نحسبو دابا ليماج اف دو بي. الا مشيت نكالكولي اف دو بي دونك حسبت اف دو بي غتجي هنايا بي في السينوس ديال بي، والسينوس ديال بي هي زيرو لان السينوس ديال كا بي اون جينيرال سينوس بي وسينوس 2 بي وسينوس 3 بي و 4 بي و 5 بي. عدد صحيح نسبي، يعني عدد في زد النونتي في زد فنضرب في بي دائما السينوس ديالو كيكون كيساوي زيرو كابي سينوس دو كابي. دونك هادي ايكالا زيرو. دونك لاحظ معايا لا ليميت ديالنا شنو غترجع دو اي دوفيان. دونك شنو غترجع لا ليميت ديالنا؟ دونك اي ولات هي تري سامبل. هاد لا ليميت لا ليميت كون اكس تنفير بي، هاد الفوقانيه هادي اللي كانت في البسط هي اللي سميتها اف دو اكس، وانا عندي اف دو بي هي زيرو. دونك هنا موان اف دو بي هنا موان زيرو. نورمالمون هنا كتكون موان زيرو ناقص ولا زايد ماشي مشكل، زيرو على اكس موان بي. لاحظ معايا ابليكون لا ديفينيسيون دو لا ديريفابيليتي. دونك اف ديريفابل سور ار، دونك ديريفابل في chaque point de R en particulier f dérivable في P. دونك puisque f est dérivable هاد لا كونتيتي غادي تكون هي f prime en A. دابا شنو خصني ندير؟ غنشد لا فونكسيون ديالي وغنحسب لها لا ديريفي. اور f prime de x c'est égal. دونك هنا برودوي دو دو فونكسيون
x sinus ديال x le taux prime donc il y a x prime donc u fois v donc il y a u prime fois v fois sinus x plus u fois v prime sinus prime de x يعني هذا الشيء غتعطيها x prime هي واحد دونك غتبقى لي sinus x وهنا هي plus x sinus prime هي cosinus donc cos de x دونك هذه هي اف بريم اف دو ا دو شحال ولات دابا لا ليميت ديالنا لا ليميت كون اكس طونفير بي ديال اكس سينوس اكس على اكس ناقص بي شنو ولات قلنا هاد لا ليميت هي الاي ديالنا هي اف بريم دو ا دونك هنا غادي تعوض هنا في عوض ما ندير نعوض اف بريم دو بي دونك هنا تعوض بي اف بريم دو بي sinus de pi هو 0 pi cos pi دونك غتجينا هي sinus دو 0 يعني هي f prime de pi f prime de pi اللي هي اكزاكتومون هذه قلنا 0 والكوس ديال بي هي موان 1 دونك غتساوي موان بي فوالا دونك لا ليميت ديالنا هي الليميت ديالها هو موان بي دونك هذا تكنيك تري فاسيل وزويون يعني باش كنحسبوا لي ليميت يمكن لك تحسب اي ليميت كتكون على هذا الشكل كتعطيك 0 على 0 يمكن لك ديرها لو نومبر ديريفي اي سوفي دو تروفي لا فونكسيون اف وتكون لا فونكسيون اف ديريفابل سور ار دونك نشوفوا لا دوزيام اكزامبل دونك لو دوزيام اكزامبل شنو كيعطينا 2 دونك عندنا دابا لا ليميت اون ولا اون نوت نفس الطريقه اون نوت باش ما كنتفاداو التكرار on note I il y a la limite quand x tend vers 3 il y a la racine de 2x plus 3 moins 3 sur x moins 3 donc هنا خصني نتاكد فعلا ان هذه كتساوي فورما ديتيرميني وي كتساوي فورما ديتيرميني عوضت 2 fois 3 c'est 6 plus 3 c'est 9 racine de 9 c'est 3 3 moins 3 c'est 0 3 moins 3 c'est 0 donc forme indéterminée donc خصني poser la fonction donc on pose نفس technique f de x ديما كنبوزيها هي اللي في البسط كامله هذه كلها اللي في البسط دونك غنبوزي f de x هي لا راسين دو 2x plus 3 moins 3 بلا ما نبقى نصدع راسي كلها تاخذها f de x اي لي كلير ان هاد لا فونكسيون راها ديريفابل علاش هادي ديريفابل على اين فوق على اين انترفال على الانترفال اللي هادي فيه بوزيتيف يعني على موان 3 على جوج بلس لانفيني يعني لان هادي فونكسيون راسيونيل فونكسيون ايراسيونيل بلوتو فونكسيون ايراسيونيل كتكون كونتينيو كتكون ديريفابل على الانترفال اللي الداخل ديالها بوزيتيف دونك هادي نكتبو اون اف ديريفابل سي غير نتاكد ديريفابل سور ان انترفال قلنا على باش تكون هادي بوزيتيف يعني غناخد 2x بلس 3 كبر من 0 يعني x كبر من موان 3 دومي يعني كبر يعني خصنا ناخدو الانترفال موان 3 دومي حتى لبلوس لانفيني اف راها ديريفابل على هاد الانترفال فوالا هادي بولينوم هادي ديريفابل على ار اون بارتيكولي على هاد الانترفال وهادي ايراسيونيل كونت ديريفابل على هاد الانترفال هذا يعني لا سوم ديالهم او لا سوستراكسيون ديالهم تكون ديريفابل على هاد الانترفال هذا يعني كوم سوم دو دو فونكسيون ديريفابل دونك هادشي ديجا شفناه في الفقرات السابقه دو ونحسبوا بعدا اي اون نحسبوا دابا اف ديال عندنا لا ليميت 3 دونك نحسبوا اف دو 3 f de 3 نمشي نحسبها دونك هي لا راسين دو 2 fois 3 plus 3 moins 3 دونك هي لا راسين دو 9 moins 3 دونك هي 0 دونك توجور ملي كنحط هاد الاف دو اكس هي اللي كاينه كامله في البسط اف ديال داك البوان اللي عندي هنا ديما كتعطيني 0 دونك شنو غترجع ليه الاي دو اي دوفيان شنو غترجع اي ديالنا اي لا ليميت ديالنا رجعت هي الليميت اي ليميت كون اكس طون فيغ 3 هاد الفوقانيه كلها هي اف دو اكس ها هي موان هادي نورمالمون بحال غدير لها موان 0 نفس الطريقه يعني اف موان 0 و 0 هي اف دو 3 موان اف دو 3 على اكس موان 3 بويسك ديجا قلنا اون ديكلاري ديجا ان اف ديريفابل سيتادير هاد لا ليميت غادي تكون هي اف بريم اون 3 دونك il suffit de trouver le nombre dérivé f prime en 3 دونك غادي تشد لا فونكسيون ديالك وغادي لها لا ديريفي اور اف بريم دو اكس دونك غنحسبوا لا ديريفي دابا بويسك حنا كنعرفوا لي ديريفي غنحسبوا عادي 2x بلس 3 موان 3 بريم دونك لا ديريفي د الغاسين دونك كدير هي 2x بلس 3 بريم
على 2 racine de 2x plus 3. 3 premier 0. Donc هذه تبقى لي الفوق 2 sur 2 la racine de 2x plus 3. Donc هاد 2 غتمشي مع 2 وبالتالي غتبقى لي الفوق غير واحد هناك. Donc غتبقى لي 1 sur la racine de 2x plus 3. صافي دابا il suffit de remplacer x par 3 par la valeur ديالها. دو limite ديالنا ل اللي هي limite quand x tend vers 3 ديال la racine de 2x plus 3 moins 3 على x moins 3 c'est égal قلنا f prime قلنا هي f prime en 3 وغادي تجي لهنا وغترمبلاسي ب 3 عوض في هذه f prime de x يعني quel que soit x في هذا الانترفال هذا دونك le point 3 puisque هذه راه ديريفابل في هذا البوان راه ديريفابل حتى في 3 لان 3 راها ابارتيان لهذا الانترفال دونك هذه غتجي نعوض هنا ب 3 دونك هنا 2 fois 3 هي 6 plus 3 هي 9 دونك la racine de 9 هي 3 دونك هي 1 tiers دونك لا ليميت ديالنا هي 1 tiers فوالا دونك خصني غير الا فهمتي غير التكنيك في الاول صافي يعني جميع لي ليميت غتصاوبوا دونك ندوزو ليكزامبل 3 دونك ليكزامبل 3 عندنا فونكسيون فيها الكوسينوس خوازيامون دابا نبقى نصاوبها سريعه جدا بويسك حنا تعودنا عليها اون نوت اي دونك توجور اون نوت اي هو limite quand x tend vers 1 ديال cos px plus 1 على x moins 1 elle est claire ان هذه كتعطينا 0 على 0 لان cos p في 1 هي cos p هذه تجينا moins 1 plus 1 هي 0 ولا 1 moins 1 هي 0 0 sur 0 forme indéterminée donc غادي نشيرشي على لا فونكسيون f ديالنا دونك on pose قلنا اللي في البسط on pose f de x c'est égal à cosinus de px plus 1. Bien sûr, هذه راها dérivable f dérivable sur r f dérivable sur r إلا كان dérivable sur r راه dérivable في chaque point de r يعني en particulier dérivable في البوان 1 يعني dérivable sur r d'où اي نحسبوا دابا ليماج f بريم ديال واحد f دو واحد بلوتو دونك كنحسبوا f دو x ونحطوا f دو واحد f ديال هاد ليماج هادي دونك هي كوس ديال بي في واحد يعني كوس بي بلس 1 دونك ايكالا 0 لان كوس بي هي موان 1 دونك توجور هادي ايكالا 0 يعني بحال عندنا هنا موان 0 نفس الطريقه كتعامل دو اي شنو غتولي لنا الاي ديالنا هي لا ليميت كون اكس طون فيغ 1 هادي كامله حطيتها هي اف دو اكس ها هي موان اف دو 1 لان اف دو 1 هي 0 0 نقصو زيدو ماشي مشكل على اي اكس موان 1 و بويسك اف حنا قلنا ديريفابل سور ار يعني ديريفابل في جميع لي بوين دو ار يعني اف بريم دو 1 لا ديفينيسيون دو لا dérivabilité donc d'abord il suffit de trouver la fonction dérivée or f prime de x يعني خصنا نديريفيو دابا هاد الكوسينوس هادشي نديريفيه دونك cos px plus 1 prime cos ax ديجا شفناها في القواعد cos ax plus b الا بغيتي دير لها البريم كقاعده هي موان ا سينوس ا اكس بلس بي دونك كتخرج هذيك اللي مضروبه في اكس كتخرج بالموان دونك هنا اللي مضروبه في اكس هي بي دونك كتولي موان بي في سينوس ديال بي فوا اكس والان هو زيرو الا عوضت بالان الديريفي ديالو الديريفي دو ان هي زيرو دو دونك لا ليميت ديالي اللي هي نورمالمون لا ليميت كون اكس طون فيغ 1 ديال كوسينوس بي اكس plus 1 sur x moins 1 exactement هي f prime ديال واحد وغنجي لهنا نعوض بواحد الا عوضتي بواحد هنا غتجيك موان بي في سينوس ديال بي سينوس دو بي هو 0 دونك هادي ايكالا 0 فوالا ها انت لا ليميت شويه كومبليكي الا مشيتي تحسبها بوحدك راه خصك بزاف قواعد ديال التحويل الى اخره خصك تضرب في المرافق الا كان بحال هنا تضرب في المرافق هادي يعني كيجيك بزاف ديال لي كالكول دونك احسن طريقه هي هذه هي طريقه مفهومه وميثود تري اناليتيك يعني اناليتيك دغيا كتخرج ما فيهاش مشاكل تقدر تبان لك لا فونكسيون بحال دابا هادي مثلا تشداو ديريفيها وتعوض بي غير الفوقانيه عرفتي هادي تشداو ديريفيها وتعوض بثلاثه هاد الفوقانيه البسط تشدو ديروا الديريفي وتعوض بواحد هادي هي لا ليميت يعني تقدر غير باش تشوفها تبان لك وهذه مزيانه بالنسبه للناس اللي غادي ان شاء الله يكونوا مقبلين على الكونكور يعني يعرفوا هاد لي ليميت اللي كيكونوا بحال هكا ليميت في بوين كيفاش ندير نعرفها بطريقه سريعه اترافيغ هاد لو نومبر ديريفي اللي عندكم في البروغرام هاد العام دونك لا ليميت 4 دونك كذلك اون نوت اي دونك هي لا ليميت
quand x tend vers 2, de 2x à la puissance 3, moins 4x au carré, plus 4x, moins 8. على x moins 2. Donc, on vérifie أن هادشي راه فورما ديتيرمينيبل. Donc, هنا 8, 8 fois 2 c'est 16. هنا 4 fois 4 هي 16, donc 16 moins 16 هي 0. هنا 4 fois 2 لأن كنعوض x ب 2 هي 8. 8 moins 8 c'est 0. Donc, الفوق تعطيني 0 والتحت x 2 moins 2 c'est 0. Donc, 0 على 0. Donc, خصني نحط la fonction ديالي. On pose. Donc, on pose la fonction f de x هي 2x à la puissance 3 moins 4x au carré plus 4x moins 8. f dérivable sur r راه باينه لأنها polynôme dérivable sur r et f ديال دابا نعاود نحسب الصوره بجوج f بجوج. الا جيت تحسب هنا f بجوج قلنا ديجا راها زيرو. تعوض مباشر. اصلا انت راه ملي كتحسب لا ليميت راه كتعوض هنا توجور هذه كتكون كتساوي زيرو. ملي كتحط لا فونكسيون ديالك هي اللي في البسط كامل. فوالا دابا شنو غادي تكون عندنا؟ دو الاي ديالنا غتولي دو اي تساوي لا ليميت كون اكس تون فيغ 2 ديال هذه كلها حطينا هي اف دو اكس موان اف دو 2. فوالا لان اف دو 2 هي 0 على اكس موان 2 بويسكو اف ديريفاب. دونك هذا الشيء غيساوي اف بريم اون 2. دونك الا كانت اف بريم اون 2 اون فا شيرشي اف بريم دو اكس. اور اف بريم دو اكس سيت ايغال. دونك غنديريفي هذه كامله. دونك لا ديريفي ديال هذه هي كتهبط قلنا الاس هاد الالفا غتبقى وهادي تهبط هي 6 اكس او كاري وهذه غتهبط لتحت ناقص 8 اكس و4 اكس هي 4 هي 4. دونك غادي نجي نعوض دو الليميت ديالي شنو ولات الاي اللي هي لا ليميت كون اكس تون فيغ 2 فوالا ديال 2x à la puissance 3 moins 4x au carré plus 4x moins 8 sur x moins 2. هذه راه اكزاكتومون هي اف بريم قلنا ديال 2. il faut remplacer هنا ب 2. دونك 16 فوا 4 لان 2 او كاري 6 في 4 هي 24 ناقص 16. 24 ناقص 16 هي 8. 8 زائد 4 هي 12. دونك هاد لا ليميت كتساوي 12. وهذا لا فان ديال هاد ليكزيرسيس هذا. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا وفهمتوا مزيان هاد الطريقه اللي هي رائعه جدا.